حبيبي. اطيب طرشي جاي تذوقه بالزعفرانيه سوق الهواء. يا طرشي الباخرة. ها شنو ما يحكون؟ من البصرة جاي انا. يا طرشي الباخرة. يا طرشي الباخرة. واحلى رماش من طرشي الباخرة. ذوق ذوق ياسر، هذا بيه كفص. ذوق ذوق بعد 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 ذوق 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 ياسر. اشبع اشبع اشبع. بعد بعد شوي بعد شوي. بس هذا هذا كبير. ذوق ذوق بعد ياسر، بعد بعد ذوق ذوق ياسر. طرش الباخرة باوع باوع. الف عافية الف عافية. وعلى رماش اخوي ياسر يحب طرشي الباخرة حامض الباخرة. والله خوش.